السلام عليكم. في هاد الفيديو غنشوفو واحد 3 زيكزارسيس بالنسبة للموديل ديال لا ديتيرميناسيون دي بارامتر دو كوب بالنسبة لا برونش ديال تي اف ام. عندنا التمرين الأول كيقولك calculer la vitesse d'avance pour charioter une pièce cylindrique de diamètre 80 en acier inox avec un outil adressé charioté ARS en finition. دونك هنا بحال قالك بغا يحسب لي نحسبو فيتاس دافونس يعني في اف او بيان في ا انطلاقا من هاد المعطيات. بعض المرات كيكونوا هما عاطيني في سي وعاطيني اف زد في التمرين، يعني معطياني اف في سي شحال و اف زد شحال. بعض المرات تقدر يعطيك هاد المعطيات، يعني خصك هنا تستعين بواحد لو طابلو. دونك هنا هادشي اللي غنديرو دابا، غنحتاجو واحد الطابلو اللي هو هذا، كنا ديجا هضرنا عليه بالنسبه للفيديو اللي فات. دونك هاد الطابلو فيه مثلا 4 ديال لي بارتي ديال التورناج، بارتي ديال الفريزاج اون بو يعني السيرفاساج، بارتي فيها الفريزاج اون رولون يعني اللي كنا غنديرو الغينيراج، و بارتي ديال البيرساج. الهدف ديال هاد لو طابلو شنو هو؟ تو سامبلومون هو نحدد في سي ونحدد اف. نقدر نحدد بارامتر دوطخ بارامتر بحال هاد لونغل هادي، بحال الا كنت نبغي نحدد مثلا لا ريزيستانس، نقدر البروفوندور دو باس. ولكن حنا اللي غيهمنا دابا هو في سي و اف. هادو المعطيات الاخرين ما غنحتاجوهمش، مفهوم؟ حنا ما غنحتاجوش المعطيات الاخرين. دونك دوزو دابا بالنسبه للتمرين ديالنا. بالنسبه للتمرين الاول قال لك نشوف اول حاجه من الناس مصايبه ليا لا بيس من لاسي انوكس، ياك؟ دونك غنمشي هنايا لهاد لا كولون ديال لا ماتيير، غنلقى بان عندي فين هي اسي انوكس. ها هي اسي انوكس. لوتي هو من لايغيس ماشي من الكاربير، دونك غنركز غير على هاد لابارتي. وهنا عاطيني تاني واش اون نيبوش ولا اون فينيسيون. حنا قلنا ليه اون فينيسيون، ياك؟ دونك شحال؟ دونك في سي 32. وهنا قالك يعني اكبر من 0.01، حنا ناخدو مثلا 0.04. و الا كنت غندير لي بوش راه خصني ناخد 27 وناخد في اف 0.1. دونك حنا في التمرين ديالنا ناخدو 32 و 0.04. مفهوم؟ دونك كيبقى داكشي الاخر غير كالكول. دونك هاهي 32 0.04. دونك العلاقة الأولى ألف في سي على بي دي، كنعوض ألف 32 على بي في 80، حيت لو ديامتر عاطيني هنا لو ديامتر ديال لا بيس هو 80، دونك عطاتني 127.38. والعلاقة باش تحسب في اف هي ان في اف زد. زد هنا في التورناج قلنا ديما زد كتكون كتساوي واحد، يعني نقدر ندير غير ان في اف زد. مفهوم؟ دونك عطاتني 5.09 مليمتر بار مينوت. دونك ديما الوحدات مخصنيش ننساهم، الوحدة ديال ان تور بار مينوت، والوحدة ديال في اف المليمتر باغ مينوت. دونك دوزو دابا التمرين الثاني. هنا قالك ثاني كالكول فيتاس دافونس بوغ. هاد المرة بدلنا البروسيدي، هنا البيرساج اسيي اس 235 فوري دو ديامتر 9 مليمتر. ثاني خصني نحدد في سي و اف. دونك شوفو كيفاش غنجيبهم. دونك نعقلو على المعطيات. عندني قالك بيرساج اسيي هو هداك اس 235 و الفوري ديامتر 9. نمشيو للطابلو ديال البيرساج ديريكت، هو اللي غيكون لتحت. ها هو. دونك الطابلو لتحت يعني هذا هو النوع ديال لا ماتيير. هنا عاطيني واش بغيتي دير البيرساج ولا لا ليزاج ولا الطاروداج. حنا غنشوفو البيرساج. هنا تاني في اللي كنت غدير البيرساج هي ديريكت غنحدو لا فيتاس هي 25. دونك في سي حددناها. اونغل بوينت ولا لونغل ديليس هادو ما غنحتاجوهمش. هنا بالنسبه لاف عاطيك على حساب لو ديامتر، الا كان صغر من 10 غتاخد هاد لي فالور، كان كبر من 10 غتاخد هاد لي فالور. دونك هنا صغر من 10 حنا عندنا 9، دونك غناخد 0.025. مفهوم؟ داكشي اللي درنا هنا. دونك في سي 25 اف زد 0.025. مفهوم؟ دونك كندير تاني ديريكتومون التطبيق الإعدادي. 1000 فوا في سي على بي دي، ندير التطبيق الإعدادي 25 على بي فوا 9 عطاتني 884.64 توق باغ مينوت. هنا كنعرفو بأن الفوري
كتكون عندها جوج ديال لي دون، داكشي بعد ما تقدر ما يعطيوهاش لك، ولكن تقدر تستنتجها من خلال يعني فوري كنعرفو بان عندها دو دون. دونك 884.64 فوا جوج عطاتني 44 مليمتر بار مينوت. دونك نشوفو دابا لو تخوازيام اكزرسيس. هنا بدلنا شويه، عوض ما نحسبو مثلا فيتاس دافونس قالك حسب لي لو طون دو كوب. دونك طون دو كوب بيان سور غنحتاج فيه لا فيتاس دافونس، يعني خصني ديجا نحسب لا فيتاس دافونس باش نقدر نحسب هاد لو طون دو كوب. دونك pour réaliser une rainure de longueur L 100 mm dans une pièce prismatique en laiton, هذه la matière de la pièce, avec une fraise de taille ARS, diamètre ديال الفريز 30، 4 ديال لي دون اون ايبوش، عطينا لونغاجمون ديغاجمون او بريم. دونك شنو كنعنيو بهاد؟ الا خديت مثلا لا بياس درت لها واحد الفي دو دوسي شتا من الفوق. بالنسبه للغينيوراج هو مثلا غندير واحد الغينيور هي هادي فريز اللي غادي غنحفر هاد البلاصه اللي غادي نخطط دابا. يعني الفريز مثلا غتنطلق من هاد النقطه وغادي تخرج، يعني خصها توصل لهاد النقطه. هذيك او بريم شنو بعض المرات كيعطيهم، حنا هنا عطيناهم يعني بحال قلنا بان الفريز مع لا بياس ماشي طونجونت. كاين واحد مثلا هنا 1 مليمتر هي هاد المسافه، مفهوم؟ دونك شنو الا خدينا هاد النقطه هي نقطه الانطلاق، المسافه اللي غيقطع ليا لوتي شنو هي؟ هي هاد ليسباس كامل. حيت هاد المسافه هي اللي غنحتاج باش نحسب لو طون دو كوب. خصني نعرف المسافه اللي قطع لوتي، يعني هي واحد زائد هاد ال لونغور ديال لا بياس لونغور ديال الغينيوراج، زائد هاد او بريم هي اللي ديال الخرجه اللي هي حتى هي واحد، زائد لو ديامتر ديال الفريز هي اللي درنا هنايا ال زائد دي. هنا راه نسينا لونغاجمون ولكن راه زدناه هنا، زائد او زائد او بريم. مفهوم؟ نزيدوها دابا، ها هي دونك ال زائد دي زائد او زائد او بريم. دونك هنا باش نشوفو تاني منا جبنا هاد في سي و اف زد، غنمشيو للطابلو. دونك نعقلو على لا ماتيير لي طون ياك، و لو ديامتر ديال الفريز 30 ومن لايغيس. دونك نمشيو هنا الطابلو الثالث فوالا فيه الغينيوراج. دونك اش كنلاحظ؟ لي طون فريز ايغيس قلنا 30 هنا ما عطينيش واش الكاربيور ولا عطيني كاع لي فريز ايغيس. الاختلاف هو واش كبر من 20 ولا صغر من 20. بيان سور هنا حنا عندنا 30 يعني كبر من 20، دونك غناخدو وقلنا اون نيبوش ماشي اون فينيسيون. دونك في سي غتكون عندنا 72 و اف زد 0.16. مفهوم؟ دونك هادشي اللي خدينا هنا 72 و 0.16. ها هي 72 0.16. دونك قلنا اس سي راه شفنا كيفاش حسبناها. الوحده ديال اس سي راه هي المليمتر يعني مسافه. ان 1000 في سي على بي دي هي هادي عطاتني 764 توق بار مينوت. في اف ان في اف زد في زد عندنا 4 ديال لي دون، اف زد ديجا حسبناها دونك عطاتني 489. وهنا كنطبق العلاقه ديال سواء غنسميه تي تي ولا تي سي طون تكنولوجيك ولا طون دو كوب. دونك تي سي مثلا هو لا لونغور على في اف، يعني 132 على عطاتني واحد لو طون اللي صغير يعني 0.27 مليون. تقدر نحولها للسكوند نضرب هاد 0.27 في 60 باش تعطيني 16 ثانية. يعني غنحتاج واحد 16 ثانية باش ندير هاد العملية ديال الغينيوغاج. مفهوم؟ هذا هو الفيديو ديالنا اللي فيه 3 زيكزرسيس حاولنا ننوعو، يعني الاول في التورناج والثاني في البيرساج وهذا في الغينيوغاج يعني في الفريزاج.